ولا تحية ليك، ساعة مرحبا بيك. مكرم، امبارح في اخر الحصة وانت مغادر قلت فراس شواط هداف رابطه المحترفه الاولى، 13 هدف. اكيد نقعد نذكروه شواط، شواط اللي حب يقعد باي طريقه، شواط اللي عائلته حبت تعيش في سوسه، شواط اللي ضحينا به، ضحينا بمليار باش ناخذوا 600، à part القيمة التسويقية بتاعه اللي بلغت تقريبا 3.2 مليون اورو، يعني قرابة 5 مليارات القيمة التسويقية بتاعه. اليوم ضحينا ب 600 مليون في دينا 7 ولا 680، حاجة كيما هكا، مش من نصبروش شوية ناخذوا مليار من فيفا في كاس العالم؟ pourtant نحن مترشحين. شواط يدخل في خانه سوء التصرف اللي l'Étoile مرت به، وسوء التسيير وسوء التدبير. اليوم مش معقول اني وعندنا برشا احداث كما شواط. ثم لاعب شال الاتحاد المنستيري على 20 مليون، قطع كونتراتو. معز حاج علي. بعد بيع برشا فلوس. مازالوا 6 شهور، 3 400 مليون الاتحاد المنستيري. قداش؟ 400 تو. 400 على 20 مليون، قطعوا له الكونتراتو نتاعو. هو افضل لاعب وسط ميدان في البطوله. ايه، باش نبداو واضحين. بعدين يعيطوا لك nationale والقيمة التسويقية نتاعو تطلع، وبعد مش تحاسب، من يحاسب من؟ إيه، الناس الكل كما يقول خالد حسني، الناس كلها تندم بغير اوراق. ديما شوات الناس اللي حابة تسوق اللي هو ما حبش يقعد مش صحيح. واللي كان عندي لقاء مع الاسد الدريدي وحكينا، هو طلب 30 مليون، حتى ب 25 يبقى. كي نحسب له اني 10 شهور في 25، 250 مليون مع 700، 950 مليون، ناخذ مليار يطلع يلعب لي بلاش. وقت تشوف فيه مركي 13 و Club Africain grâce à شوات هو في المرتبة هذيك. باش نعطيك.